السلام عليكم. شايفين الساعات دي كلها؟ ايه القصه بقى في الفيديو بتاع النهارده؟ الفيديو ده قبل ما نبدا كده انا بعتبره واحد من اهم الفيديوهات اللي هتنزل على القناه، بما اننا مركزين مع موضوع المنتجات في الفئه المتوسطه، فكان لازم اطلع احذركم كده من شويه حاجات واديكم شويه نصايح فيها خبره كده الفتره اللي فاتت دي كلها، خبره السنين اللي فاتت دي كلها. فالفيديو ده مهم ليك جدا لو هتشتري ساعه سمارت او بتفكر تشتري او اشتريت او ايربودز كمان. الفيديو ده هينطبق، يعني هتكلم فيه عن منتجات الفئه المتوسطه بصفه عامه. فخلينا نبدا ونقول اول حاجه، وانا بشتري اي منتج فئه متوسطه بالذات لازم احدد استخدامي علشان اعرف انا هدفع فلوس في ايه علشان هتديني ايه. يعني ايه؟ يعني مثلا هنقيس على الساعات. انا عايز ساعه شكلها حلو في ايدي، شاشتها حلوه، مش هستخدمها مكالمات، ولكن انا عايز ساعه يعني تكمله للمظهر بتاعي. او انا عايز ساعه مثلا هستخدمها للسباحه، او انا عايز ساعه مثلا صوتها حلو علشان دايما الموبايل بيبقى بعيد عني فهستخدمها مكالمات، دي اكتر حاجه. انا عايز ساعه مثلا بخش اجتماعات وما ينفعش امسك التليفون ولازم، او حاجه مهمه بالنسبه لي ان اشوف الاشعارات كامله واضحه، فانا عايز ساعه تكون اللغه العربي فيها واضحه وصريحه. هو ده اللي بقول لك عليه، ان انت لازم تحدد استخدامك عشان تعرف تشتري، وتحدد البادجت بتاعك. اقل بادجت النهارده في الفئات المتوسطه دي من 1000 ل 2000. فئه من 1000 ل 2000 دي هي بتبقى ساعات كلها غالبا ساعات كوبي، ساعات كوبي زي بدائل الالترا، زي بدائل الالترا الموجوده في السوق، بدائل ساعه ابل، زي مثلا بدائل ساعه هواوي، شغل هاي نوتيكو نوتش 4 ونوتش 4 برو والحاجات بقى الهاي نوتيكو، بدائل سامسونج وبدائل هواوي والحاجات دي، وبدائل ابل والحاجات دي، بدائل اوبو، بدائل ساعات بدائل بقى البراندات المشهوره، فاهمين؟ فدي غالبا هي الفئات اللي من 1000 ل 2000 جنيه. وانا بشتري الفئه دي من الساعات فلازم اعرف واكون متاكد 100% ان 70 او 60% من الامكانيات اللي موجوده جوه الساعه لا يعتمد عليها. انا واخد شكل الفئه دي بتركز على الشكل اكتر وعلى الشاشه شويه وعلى الخامات سنه، لكن امكانيات زي القياسات الطبيه ان انا اعتمد عليها بنسبه القياسات الطبيه ب 50% حتى، لا ما انصحكش خالص. زي ان انا اعتمد عليها في السباحه والغوص، لا ما انصحكش خالص. زي ان انا اعتمد عليها ان هي تفضل مستقره في الربط بينها وبين الموبايل، تفضل مستقره بنسبه 100% زي الساعه الاصليه، لا طبعا. انا باخد ساعه مجرد شكل ومجرد ان انا عايز حاجه في ايدي اعرف اغير لها خلفيات، اعرف اعمل منها مكالمه لو اتزنقت، لكن اعتمد عليها في ضغط شغل لا وبطاريه وكده، ما انصحكش بالفئه دي خالص. تمام؟ دي اول فئه. الفئه الثانيه اللي هي من 2000 ل 3000، ودي غالبا بدايه الحاجات المتوسطه، بدايه الحاجات. طبعا احنا مش هنتكلم على الشعبي، الحاجات ام 300 و400 الحاجات دي اصلا بتاعت يومها كده وخلاص. الحاجات اللي هي ب 2000 وانت طالع، نبدا مثلا بالساعه الكيو سي واي. هنا نبدا نقول ان احنا ممكن نعتمد على الحساسات بتاعتها، القياسات بتاعتها، الاوضاع الرياضيه. نقدر نعتمد على الشاشه، غالبا هتبقى من اميلود وانت طالع كده. نقدر نعتمد على الووتر بروف اي بي 68 او 67، هنا نقدر نغسل بيها ايدينا. موضوع الميه ده هنتكلم عنه اصلا بعد شويه. نقدر نعتمد كمان على المايك بتاعها والسبيكر بتاعها. نقدر نعتمد شويه على العتاد بتاعها. واحنا طالعين بقى عندك حاجه كيس الليكت، عندك حاجه امس فيت. هنا دي برضو فئه من الساعات اللي غالبا بتناسب كل الناس وغالبا حلوه، بس برضو مش بنسبه 100%، يعتمد عليها بنسبه 80%، لان دي يعتبر الفئه المتوسطه مش الفئه العليا او الساعات التوب. بعد كده هنطلع بقى في رينج من 4000 ل 6000 او 7000 او لحد بقى 12 13000 جنيه. هندخل بقى على الساعات الكوزبت، هندخل على الساعات الكوزبت طبعا اللي هي ضمان سنتين. تمام؟ هندخل مثلا على الساعات الهواوي، هندخل على الساعات السامسونج، هندخل على ساعات اوبو، هندخل على الفئات العليا زي ما احنا بنقول. وهنا دي بقى نقدر نعتمد عليها بنسبة 95%. غوص بقى، قياسات طبية، أوضاع رياضية، بطارية اعتمادية، شاشة أميلود، قراءات صحيحة باللغة العربي. نقدر نعتمد على الخامات بتاعة الشاشة تبقى مغطية بطبقة حماية مثلا عشان لو اتخدشت أو اتخبطت منك. هي دي الفئات بصفه عامه. فلازم احدد استخدامي علشان اعرف اشتري، واحدد الفلوس اللي معايا عشان اعرف اشتري. واعمل حسابك ان انت لازم تبقى فاهم ان انت واخد حاجه على قد الفلوس اللي انت دافعها. ما تلومش ان انت رايح تشتري ساعه زي دي ب 1000 جنيه وتقول خلاص كده انا واخد ساعه توب التوب مفيش فيها مشكله مش هتهنج معايا، لا. ركز قوي. ندخل بقى على موضوع الووتر بروف او موضوع ضد الميه. الميه عندك انواع. نبدا ان انت عندك بخار ميه، عندك ميه سخنه، عندك استحمام، عندك سباحه، عندك غوص، عندك غسيل ايدين، عندك شتاء. دول 7 حاجات.
انا في الفئه الاولانيه دي لا انصح اطلاقا تعرضها للميه اطلاقا مطلقا. الفئه اللي هي ب 1000 و1200 والساعات الكوبي بتاعت اتش كي وتلزير والحاجات دي ما انصحش خالص. تمام. هي فيها يا عم محمد مقاومه، فيها مقاومه ميه، بس هتقاوم معاك مره في الثانيه في الثالثه هتلاقي الموضوع باظ منك، لان هي مش اعتماديه، ما فيهاش اصلا معيار مقاومه او معيار يعتمد عليه او الشركه مش موضحه. حاجات هاي نوتيكو اللي بتطلع 2000 والكيو سي واي والحاجات دي ممكن انا اعرضها مثلا وانا ماشي على شط الميه، وانا في حمام السباحه بس ما اغطسش بيها لعمق ازيد من 30 سم، وانا مثلا حاططها جنبي تكب عليها شويه ميه، لكن بخار الميه لا، ميه سخنه لا، ميه مالحه لا. عايز اقول لك كمان ان الناس بتفهم موضوع انك تعرض الساعه تحت الحنفيه وانت بتتوضا وانت بتغسل ايدك، على فكره بتختلف مني لفلان لفلان. انا ممكن، اصل الموضوع ده بيعتمد على الضغط، انا ممكن اكون الحنفيه عندي ضغطها شديد جدا، مشغل الموتور الميه مثلا ضغطها شديد جدا فتبوظ الساعه. ممكن تكون الحنفيه عندك ضغطها قليل فما يجيش من الساعه. ممكن تكون انت دخلت تحت الدش والضغط شديد يبوظ لك الساعه. فانا ما انصحش انك تعرض الساعه مباشر تحت الميه او تحت الدش الا لو كانت ساعه في فئه العليا. دي هتعتمد عليك ان هي مثلا تكون واخده شهاده اي بي 69 كي، دي ضغط ميه تتحمل، لو غوص 50 متر تتحمل، فاهم؟ الفايف اي تي ام او تي ام او حاجه زي كده. تمام، مش متذكر المصطلح عامه يعني. فموضوع الميه ده تخلي بالك منه جدا، لازم تعرف قدرات الساعه وانت بتستخدم عشان تحافظ عليها. نرجع للموضوع المهم واللي بيبوظ كل الساعات، موضوع الشحن. اشحن الساعه بايه؟ شايفين الساعه دي؟ الساعه دي واحد خدها مني يوم واحد، تمام؟ رجع لي الساعه بعد يومين لقيتها بتسخن وما بتشحنش. يا عم ازاي ده جاي روم، انت الساعه دي ما بتعملش معايا مشكله، كلنا عارفين شغل جاي روم ما بتعملش مشكله معايا، شغال فيها بقالي 3 سنين ما بتعملش مشكله. شغل جاي روم حتى اخر ساعه جايبها منهم لسه ما رجعناش اهيت، ما بتعملش مشكله. قلت له بعد اذنك صور لي الشاحن اللي انت بتشحن بيه. لقيته بيشحن الساعه بشاحن 3.5 امبير بقدره 30 او 33 واط، شاحن شاومي او ريلمي او حاجه زي كده. حرام عليك، حرام عليك. الساعه دي كاتب لك على ظهرها بالبنط العريض، بالبنط العريض، اي ساعه من الساعات دي عامه لازم تشحنها بشاحن اقل من 2 امبير، اقل من 2 امبير. فلو عندك شاحن سامسونج القديم، عندك كمبيوتر توصلها في الكمبيوتر، عندك باور بانك 1 امبير 1.5 امبير، عمري ما اطلعش على 2 امبير، هتبوظ منك بطاريتها، هتبوظ. هتشحن معاك شحن وهمي، هتفرغ بطاريه بسرعه، بطاريه هتبوظ بسرعه، ممكن تقف معاك دايره شحن تبوظ معاك. فلازم تشحن الساعه بشحن اي ساعه او اي ايربودز اقل من 2 امبير، ودي حاجه مهمه جدا جدا جدا. واي ساعه بتبوظ على فكره موضوع الشحن ده ساعات بيضرب الشاشه وبيبوظ الشاشه من كتر سخونه الساعه ومن كتر سخونتها وهي على الشاحن التقيل ده. ركز في الموضوع ده مهم جدا. دول بقى اكتر 3 حاجات متداولين وبيعملوا مشاكل. الفيديو ده كان سيستماتيك قوي بس مهم والله يا جماعه. اشوفكم في فيديو جديد، ما تنسوش تشتركوا في القناه لو عجبكم المحتوى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.